النص العربي القديم والتلقي المعاصر نحو جدية القراءة للنص الواحد من تنظيم مخبر أبحاث في اللغة والأدب الجزائري بقسم اللغة العربية وآدابها بالتعاون وبالشراكة مع مخبر الدراسات متعددة التخصصات في اللغة والثقافة بقسم اللغة الإنجليزية، وبالشراكة أيضا مع مخبر وحدة التدوين والبحث في نظريات القراءة ومناهجها. شكرا لمن أعد وحضر وساهم بمداخلة بأي جهد. الجزائري مخبر فتح أبوابه لكل الأساتذة الراغبين في النشاط العلمي وعقد مثل هذه الندوات وتبادل الخبرات مع مختلف الأساتذة المنتمين إلى مخابر أخرى وإلى جامعات أخرى. مخبر أبحاث في اللغة والأدب الجزائري مسيرة من العطاء العلمي لن تكل ولن تمل بإذن الله. الشكر الجزيل والتقدير للأستاذة الدكتورة آسيا جريوي رئيسة المخبر، إليها هذه الكلمة فلتتفضل مشكورة. رئيس قسم اللغة العربية، أرحب بالجميع والطلبة والأساتذة الكرام لكل الأقسام جميعا. بداية هذه الندوة وهذا النشاط ضمن سلسلة النشاطات التي كانت ضمن مخبر أبحاث واللغة الأدب الجزائري، وهذه السلسلة هي لازلنا من بداية السنة إلى غاية نهاية السنة. حاولنا أن نقف على هذا الشراكة بين المخابر، مخبر الأبحاث اللغة الجزائري ومخبر خاصة في نظرية التلقي وهي فرقة كبيرة في الأستاذ علي بخشوش ضمن مخبر قراءات. السادة المحترمين نواب العميد، سيد أمين العام الكلية، سادة رؤساء أقسام، أستاذنا المحترم الأستاذ تراب، سادة مدراء المخابر، سادة الأساتذة المشاركين في هذه الندوة العلمية الأكاديمية الموسومة بالنص العربي القديم والتلقي المعاصر نحو تعددية قراءة النص الواحد. أشكر مخبر أبحاث اللغة والأدب الجزائري برئاسة الدكتورة آسيا جريوي على هذه الندوة. بوجودي إلى جانبكم ومعكم، ويحق لي أن أرحب بالحضور الكريم بدءا بالسيد عميد الكلية الأستاذ الدكتور إبراهيم، وإلى النواب منهم الأستاذ الدكتور محفوظ والأستاذ الدكتورة سقاف ونواب رئيس القسم. زهرة الكلية وريحانتها وبهجتها أستاذنا القدير أستاذ محمد بن لخطر فرار أستاذ الأدب القديم. وأنا أذكر أستاذنا بالمناسبة قبل 13 سنة أو 12 سنة كنت أدرس مع الأستاذة إيمان وعافية في نفس القسم في مقياس الأدب الأندلسي أولى ماستر. فهذه ثمرة الأستاذ وهذا ما جناه، والحمد لله على فضله وعلى أفضاله وعلى تدريسه لنا في ذات مرة. نعقد هذه الندوة العلمية في هذه الأيام قريبة من امتحانات نهاية السنة، وهي فترة تتميز بالضغط وكثرة انشغالات الأساتذة. كل المخابر تحاول أن تلقي بثقلها في هذه الأيام ثقل النشاطات العلمية والإدارية المختلفة، مما خلق تحديا. السلام عليكم ورحمة الله. وفي ختام هذه الندوة أو هذه الندوة وما يسعدنا اليوم إلا أن أقول شكرا لكم ما دام في العمر نبض. أنتم ربيع في دروب الفكر يفضي، حضوركم زاد المقام جلالة، ممزوجة
الشوق والمسك النقي